السلام عليكم الإخوان، كنتمنى تكونوا مزيان. كنتمنى ما نكونوش غبنا عليكم بزاف. كيف ما كتشوفوا من بعد وقت طويل فتحت هاد العش ديال طائر البارجي وكنتفاجأ بهاد الوليد هذا اللي كتشوف فيه اللون ديالو ابيض. هاد الوليد هذا كيتصنف من طفرات ديال الباندد الدوبل فاكتور، وهو فيه كيكون سينجل وكيكون دوبل. هاد الوليد هذا تزاد دوبل، تبارك الله ما شاء الله. شو على الوين كيدير البيض وفيه شويه ديال الموف في الظهر ديالو. وغالبا انا ما كنتش متوقع راه غيزيد مع الوليدات عاديين نورمال. غالبا غيكون الاب هاز الطفره ديال الباندد، غيكون والديه ولا شي واحد في الاجداد ديالو هاز الطفره ديال الباندد وخرج هاد الوليد بيض هذا. تبارك الله فيه لون زوين. الانسان ديما ما يحكرش الطيور ديالو، واخا يكونوا غير عاديين راه ممكن يكونوا هازين شي دم. فلهذا كنوصيكم ديما تراقبوا الاعشاش ديال الفراخ ديالكم وما تفرطوش فيهم، وحاولوا تهلاو فيهم بالماكله بكل شيء. اي حاجه كيحتاجوها خصكم توفروها لهم باش حتى الانتاج يكون زوين. ونتمنى يكون الفيديو في المتناول ويعجبكم. وهذا الطائر هذا راه موجود بكثرة في الأسواق، والثمن كيتراوح ديالو ما بين 60 درهم حتى 70 درهم الدوبل فاكتور. وفيه بزاف وفيه بزاف ديال الالوان، ممكن تلقاه صفار فيه شويه ديال الكحل في العنق ديالو ولا العكس. المهم فيه الوان، فيه الابيض وفيه الصفار تقريبا وفيه الخضر. نتمنى يكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم، وما تنساوناش في الاشتراك والجيم الاخوان. وان شاء الله غيكون الجديد من هنا لقدام بحول الله، وخصوصا في هذا شهر رمضان.